لا يهم من تكون. المهنة ممثل كوميدي، جيت اليوم باش نترشح لرئاسة الجمهورية. السيد سعيد عمامرة، فنان جزائري وكاتب وصحفي ورئيس الأمن الدولي. لا تهم الهيئة، الهندام ولا المظهر، لا يهم المستوى التعليمي ولا المكانة الاجتماعية. حي عندي والو، zéro، وانا ما قريتش، ما نكذبش عليك، كافية. يكفيك فقط بطاقة التعريف الوطنية وطلب مكتوب باليد حتى تتحصل على استمارة التوقيعات من أجل الترشح لرئاسة الجزائر. برنامج تاعي عنوان تاعو لنبني الجزائر معا. أنا مترشح ثقيل بإذن الرحمن الرحيم. 30 سياسة، 30 سنة سياسة في الظل. وما يجيش نرشح روحي، أنا مبشر من قبل الرحمن depuis 98، منذ سنة 1992. أشخاص قادهم خيالهم الواسع وأحلام اليقظة إلى مقر وزارة الداخلية. هنا يودعون شخصيتهم القديمة ليدخلوا في تقمص دور شخصية الرئيس، رئيس الجمهورية. حبيت مثلا الام اللي ماكثه في البيت، بما انها تربي الاطفال، على الاقل يديروا لها مليون في الشهر تقعد تربي ولادها على ظل هامل على مليون. برنامج كيما الناس، نخدم البلاد ونسقم الى كتب الله. تخسف راح يفوت عليا، انت راك نيه. شخصيات خرجت عن المألوف وحولت مبنى الدكتور سعدان إلى مسرح، أين تفنن كل واحد منهم في صناعة الحدث على طريقته الخاصة. نابليون كي كان رئيس، كيفاش كان نابليون؟ كان petit homme، وانا اني هو راني طويل عليه شويه. ما ناكلش البطاطا انا. الرئيس ياكل بطاطا؟ ايه هذا هو، steak direct. يا الدراهم، كاين الدراهم، سبحان الله. ما نعتمدش على الجيل تاع التسعينات. انا جيل التسعينات انا سميته jetable. احنا نباتوا في ال territoire.